السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نخدمو على واحد لا فونكسيون اللي هي لا فونكسيون في بي ام. لا فونكسيون في بي ام كتعطينا كيفاش يمكن نحسبو لا مونسياليتي ديال واحد الكريدي اللي كيتخدا سولون واحد لا دوغي بالسنوات او بالاشهر، وبطبيعة الحال كيكون ان طو فيكس انويل. مع هاد لا فونكسيون غادي نخدمو دوطخ فونكسيون اللي فيها لا ملتيبليكاسيون، لاديسيون اي لا ديفيزيون. اولا لا فونكسيون في بي ام كيف ما كنشوفوا هنايا عندنا ان مونطون دو كريدي فيه 100,000 درهم على عدد السنوات ديال 7 سنين. لا دوغي اون موا اللي هي 84 شهر. الطو فيكس ديال 5.85 كيعطينا اون مونسياليتي اللي هي 1446 درهم في الشهر، والمونطون جلوبال ديال لو كريدي اللي هو 121,516 درهم. لي زانتيغي اللي كيزيدوا لينا هي 21,000 درهم و500. كيفاش درنا ليها دابا؟ غادي نديرو تي بي اللي كيفاش يمكن لينا نحسبوا هذا الشيء. غادي نديرو قبل من تي بي غنديرو دي زيكزامبل. مثلا غادي نديرو 50,000 درهم مثلا المده ديال مثلا 5 سنوات. اوتوماتيكمون كتحسب لينا لا دوغي اون موا اللي هي 60 شهر. غادي نبدلو لوطو، غنديرو مثلا 7%. اوتوماتيكمون كيعطينا واحد لا مونسياليتي ديال 984 درهم. المونطون جلوبال اللي هو 59,000 درهم، و لي زانتيري 9,000 درهم و 59 درهم 9,059 درهم. دونك على بركة الله غادي نبداو لو تي بي. اولا غادي ناخدو لي ميم نمسح هادشي. دوك لي زيكزامبل الاولى نمسح ميم هنايا. دونك هنايا عندنا لو مونطون جلوبال. غادي نبداو كمرحله اولى، غنديرو 150,000 درهم. لا دوغي غادي نديرو مثلا 10 سنين بالسنوات. بالاشهر خصنا نحسبوها، كنديرو ايغال 10 اللي هي لا سيل او اف 9 ولا اف 8 باردون اف 8، وكنضربوها في 12 اللي كتعطينا 120 شهر. لوطو فيكس غنختارو ان طو اللي هو مثلا 7%. دونك لا مونسياليتي كنمشيو للبوطون اللي عندنا هنايا لاسيستون ديال لي فونكسيون، كنكليكيو عليه، كنمشيو كنختارو تو، وهنايا كنمشيو كنقلبوها في بي ام. ها هي كتعطينا calcule le montant total de chaque remboursement périodique d'un investissement de remboursement et taux d'intérêt constant. كيعطينا بزاف ديال لي كونديسيون او لي فالور او لي فاريابل اللي خصنا نخدمو عليهم. هنايا عندنا لوطو، كنمشيو كنكليكيو على لوطو. بيان سور كيف ما قلت لكم في الاول بانه سي ان طو فيكس انويل، دونك كنقسموه على 12 باش يولي لنا mensuel divisé sur 12. Le VPM c'est le nombre total de versements pour rembourser le prêt. Donc عندنا هنا la durée en mois F9, la valeur est la valeur actuelle, c'est-à-dire la valeur présente du total des remboursements futurs. Donc اللي هو le montant global ديال le crédit او le montant initial ديال le crédit. كيعطينا هنايا من بعد كتكون VC. VC c'est la valeur future ou valeur capitalisée, c'est-à-dire un montant que vous voulez obtenir après le dernier paiement. Bien sûr ما عندناش un crédit un montant اللي غادي ناخذو في le dernier paiement، donc كنديرو 0. من بعد لو تيب c'est-à-dire انه واش لو بايمون غادي يكون في لو ديبي ديال لو موا او لا في لا فان ديال لو موا. دونك هنايا غادي يكون لو تيب غادي يكون بيان سور في لو ديبي ديال شاك موا، دونك غادي نديرو 1. دونك كنديرو اوكي وكيحسب لينا لو مونطون
ديال chaque mensualité اللي هو moins 1731,53 dirhams. هذا c'est un montant اللي كيتنقص لينا من لو سالير او لا chaque mois خاص تيكون لو دي بي عندنا في لو كونت بانكير اللي هو نيجاتيف. دونك باش يولي بوزيتيف كنمشيو قبل من لا فونكسيون في بي ام وكنديرو موان كيولينا بوزيتيف. دونك لو مونطون جلوبال كنديرو ايغال كنديرو لو مونطون ديال chaque mensualité fois le nombre ديال les mois اللي هو la durée en mois 120 او اللي هي فلاسيل كاينه F9 كنديرو اونطري كتعطينا 207 783,19 dirhams. Après, pour avoir avec le montant des intérêts, كنديرو égal le montant global moins le montant initial كتعطينا 57 783,19 dirhams. دونك بهاد هنايا كنكونوا كملنا توت لي فونكسيون اللي غادي نخدموا بهم وغادي نجيو هنايا غادي نديرو دي تيست. مثلا 100,000 dirhams le nombre ديال لي زاني مثلا 7 ans fois 12 كتعطينا 84 mois. un temps fixe مثلا غادي نديرو 5,8 pardon هنايا 100,000 dirhams ماشي 1000 dirhams 100,000 dirhams كتعطينا une mensualité ديال 1444 dirhams. والمونطون جلوبال ديال لو كريدي اللي هي بريسك واحد فيه شويه 121,000 et les intérêts اللي هي 21,321 dirhams. دونك بهنايا كنكونوا كملنا هاد لو تي بي ديال لا فونكسيون في بي ام ونتمنى انها تكون عند حسن الظن وشكرا. السلام عليكم.